عاشر ريفاية ثما زول زول. كي نغدا شويه ثما نسيو شويه نهار شويه المواضيع مهمين نطس ثما مي نهار ونجيبو شخصيا ثما وتجربو مليح. تمنى غادي ثما باش نسيو التبرات النغ باش تف دا وحده النهار ما نعاود يوارنا مي ذاني تاتي نهار 4 نيوارن يخص ضوضني ريفيني حاريين مارا ماني مجان سواء بالاخص ذاني تاتي ذي اوروبيه ثما المهم ترجع ثما كي نغدا نسيو التبرات النغ باش انخزار انكار قسنا انخدم يخص نخدم شان خدمت مهمه التصيث ثما نش نهار وثنتي 4 نتمسرين وثنتي قذوف غدا خريت ثما ذين 4 نتمسرين وزما خاص نتنسقار باش نكار انخزار الحل 4 نتمسرين 4 النقاط يخص بنادم نهار خص يسيور ضروري ما منش انه حرز المخزنه واني تاتيت من دان غير تقاي ثما نتمنى ثما كي نغدا في النهار باش نسيو التبرات وذا يجي نخدمت يجي النصيحه نشمش السنميه ثما ربدا خميت كا غاد كرشان لايف سكوا ضغط النصائح وفارض ريديجن حاجه خيت ثما يتجان ذاني تاتيت ذي اوروبا نشخميت كا كرشان النصيحه تشخت النصيحه باش قلنا ثما الافكار المبادرات يزي غنفع ثما غيتجان ذي الريف ثما وبالاخص ثما يسمثنا تيريفيين يتجان ذي الريف. المهم ثما تمني غادي في النهار ثما غادي نسيو بعض النقاط مهمين يخف غنخدم يخف غنكار الشارع باش نعاون ثما نخزا نهار المخزنه واني تاتيت ماني كيس غنفغ ثما مي غادي نعرف بعض النقاط نهار مهمين الطاس خصك انت تسيو ثما غير جان دي اوروبا مره ماني ماتجا باش نكار انا في الحل ثما نغض مني توقع عندي يعرف النغايه ثما شخصيا تعاني المعاناه تم قرانين خميني تكاري المخزنه يعفنا ثما نغض ثما يوض نهارا ثمغاري النغ غيسوي ثما وني تاتيت نقارس المخزنه وني تاتيت خط احمر ثما وزمار انسقار خمانايا وزمار انصبار خمانايا. المهم ثما ثنقيت تم الزوات مش نسن ماره ومثل زكريا وني يجين الانتحار ان غايخ في النس ما يمي ثما مين دوم غاين خميس سوار خثم سراشتات فكاغ من يقومايا واني تاتيت انتحار يموت رمخزنات مني يخصي ثما باش هذا نغي نغنشيد هذا نغي سبوهري باش هذا نغي ندار امشن النفايات نشين منايا ثما وزمار خاص نسقار ما يمي نشين نقار نهارا الموت ولا المذله نوش القسم ثما ماني تجايو ذاني يوشين القسم. المهم ثومة زكريا ثاني تاتيت الخبارة مرة يوضا نقد مرة نسنيث باللي انتحار يجنو مثلا قنا زكريا يروح غيجن الجبال اعلى الجبال يجان ذي الريف يروح يجي يفيخ في النسايات ثما نشينا نسقار خمانايا ماني تجاني ريفيين ماني تجاني تغوي كسي القسمايا ثما نهار نشينو حرزي منايا وزمار نصبار كتار زمانايا من ذا نغي واني تاتي ترمخزنا واني تاتي ثما يجرمون كاظم قران نشين تضامن الفيسبوك ثما وتجمين زي صغاني يخصن فغ الشارع ثما من ذا نغي كار مخزنا واني تاتي ترمي جعل ومثل زكريا يروح ينتحر في النس ينغيخ في النس ذا غتسنم الا ثما باللي وحرن زيت مسراينا ثما تضمن فيسبوك ثما واخا هاد نسيو الخبار يا ويا من توقع عندي ياري في النغ تمسراين ثاني تاتيت ذي حاجه تصبحان ولك تاني هاد نكار انوش تعازيد وين تمسراين تصبحانين ولك تاني يخصن العمل يخصنا ونتقاربو خمانايا وتجي يوقع منايا وش صافي انك التضامن ذي فيسبوك ذوينات منايا غير كافي يخصنا نفغ الشارع انوش الرد مخزنايا عفان نشين ذاني تاتيت ذي اوروبا رامي يوقع منايا يخصنا نكار انفغ ذي الشوارع انكار انسغوي باللي نشين منايا الحقرايا وذا سنزمع باللي ومثنغ زكريا يموت
والسبه النس ذر مخزن يروح غا سبيطار باش تعاون باش تقن تيش الناس تسيناف المخدرات باش اثنغن وما ثنغا وانيتاتي تايث ما سويثما نش نهار رمي كاغس ريغ اخبار وانيتاتيت تسمى يجي الحاله لا يرثى لها يا ما سويثما يخسان كارن بدثا كيثما ثنغ يخص مرة يثمثن غي جون ذي اوروبا نشين ذاني تاتيت نش شخصيا تسلغ ذاني تاتيت كيثمثن غي جون ذي هولندا وبالاخص ذاني تاتيت ذي اوتريخت اد نكسير يجن الرخصة كنخدم خاص ومثلا حامد بوصدرة يجن المبادرة هذا حد يكسي الرخصة يا ثاني تاتيت باش انا حنبد ذاني تاتيت ذي اوتريخت سنترال ستاسيون اسقانية يثما سويثما اوتريخت سنترال ستاسيون واني تاتيت ذي جمشان طرح نغاس السفاره مره وني خصنا ذي تفشان ماشينا غا المدن مره ذي اوروبا ذي اوتريخت ذاني تاتيت مره ماني ما كنت السنيه ابريد نيث ما سويت ما نشين يخصن المبادره ثا يخصن كار انسوي خايف مثنغ ما يميث مثنغ نشين جنتي طاوينسن نشين جن ذاور نسنيث ما سويت ما وزمار نسقار خمانيه تناشد نشتي شغل نصيحه وفارض غير جن حاجه خايف مثنغ سويت مثنغ غي جن ذاني تاتيت كوروبا نشين خمين قار فوس كفوس الموت ولا ذماذ الله يخص ونخونشا القسم الني انوشا ايايث ما سويت ما واني تاتيت بنادم فقط للتذكير نشخميت كاغاد دخشان اللايف تيشغل الفكره يزي غنفع عارف النغ يزي غنفع مثلا غيجان ذي السجون الذل والعار وبالاخص رخو ميني توقعن نشن قارس يا ربي هاد نكار انسر شن اخبار ذا سبحان خل المعتقلين خل المختطفين خايف مثلا سويت مثلا غيجان ذي يعرف يتعانى المعاناه تمقرانين نشين تسرا غير خبورات يجان اذا غي يجاحنوا رايث ما سويت ما نشين السنه تاتي اوتريخت نكسيدي كنخدم خاص نكوار نكيج الوقفه نهار رابع ان شاء الله تنكذاني تاتيت ذي اوتريخت سنترال ستاسيون تمني غايث مثلا سويت مثلا ذي اوروبا مره ماني مثكمر اذ كان كسني جنار رخصه هذا حد بالدرن ذي المحطه ثاني تاتيت باش انا ادن السيور خو مثنغا واني تاتيت ينطحن يثما سويثما واني تاتيت ذي الواجب النغ نوش القسم لا تراجع على القضيه يثما سويثما ما يمين الشير مخزنه واني تاتيت يسهر شامه يجن لقيت النغنيت نوها اهبال هجم خاص هجم خاص يثما سويثما لحد الان ونسين من يوقعن دناشاد ايث مثنغ تسويث مثنغ فاميليا نوتش مثنغ نوهل احباط اذكاد اذقل الاعتصام اذ بدن غا كوميساريات غا المحكمات ذي النايث ما سويثما باش اذكاد نشين مين غنخصا نهارا نشين نهارا ما نقار قال موت ولا المذلا نوش القسم اذكان فاميليا ماني سما ذي المغرب اذكاد الضمن خمانيا السورن خمن يوقعن خثومات زكريا يثما سويثما نشين خصوان تبدي شخمانيا مانايا يوثان غاور نوثان غيخسن نشين قارسي المخزنه اقسم بالله العلي العظيم نشخصينا يثما سويثما نستعد استشهد خايف مثنغ يجان ذي السجون الذل والعار ما يمي شخصينا يثما سويثما مانايا يوثان غاور وتجي شواها الاحرار اذا ديت نوقان ايث مثنغ سويث مثنغ يتجا يغايتجا الغيره خثمواث واقبر نبول حقرايه نشينو حرز الحقرايه ثاني تاتيت نشتناشد غايث مثنغ تشغل نصيحة ذيارفنا سواء ذي النظر سواء ذي الحسيمة وخنت وقمع مرة النواحي إذا تنوقان الحسيمة أذ كان أذ قنت تضامون أكوتش مثنغ يتفن ذاني تاتيت ذي رخو ونسين لحد الآن من ذا سيوقعنا يثما سويثما نكار غمانا يثما سويثما قالش النهار مرواد نساس التضحيات مروا ونقدم التضحيات وزمار انهزمر مخزنه واني تاتي تايث ما سويثما ثاني تاتي ذيج النقطه ذيج النصيحه يتناشد ايث مثلا مره ثاني تاتي ايجان ذي اوروبا مره تناشد خثن سواء ثومه بلال عزوز سواء يوبا ندوز الدور سواء يوبا مغنوج سواء ثومة مصطفى أورغي مرة الأحرار مرة تخشن الأحرار يخص مرة كان كيجي الوقفة نهار رابع نهار الخميس ذوك السنة يخصن كار
ان راح المحطات ماني تراح المسافرين مش قلت مثلا غير ايكورديين اماني 3 ايام زكوامي ما يومين زكوامي كابدن سيورن ذيني خلق ديانسن وشي نايج النصيحه نشيني خصنا نرمذ سويثما نرمذ الاشكال النضاليه ماني غنزمار انسيوض اورنا ما من شين ذاني تاتيت غنغر حق اندافع خايف مثلا غنغر حق ماني منخص انبد ماني منخص نشين الطلب في مسراين قانونيين من قاثي مسراين قانونيين ذاني تاتيت البلديان الاوروبا ماني مثكمر ماني صدق بنادم غنغر حق هذا نغوشن انا انق انسيور خلقا ديالنا انبد ماني منخص تضامن فيسبوك يا ثما سويثما إنا لله وإنا إليه راجعون يخت مسرايين بنادم وتجمين داس نتغايق الشارع يا ثما سويثما الشارع ثم الشارع نشين مرمي ما يخص يوقع شنت مسراج تشر منكار يا ثما ثنا ذياريف يخص هاد كان شين ديريكتومون يخص هاد نكار انضمن كيف مثلا انضمن من توقيعا اد نسبيني الراي العام ذاني تاتيت ذي اوروبا وخير مخزنه ونيتا تاعي عفانيت مسويت ما اقسم بالله العلي العظيم ايمان ترجع الخلق ديالنا نشين قنغفوس كفوس نشين إريفيين ذاني تاتيت قنغفوس كفوس واخا هذه نشان الاختلافات تم مزيانين ولكن تاني بنادم يخصها تتجاوز بالاخصة ذي المرحلة ثلاثين اي يتمسو يثما ما يمي من قار يخصنا نتجاوز الاختلافات ما يمي وزمار نصبار انخزار سيطاوينا ندقو زغاد اخر من توقعني يثمثنغ يتجان ذي السجون الذل والعار ايثمثنغ تنتحران ايثمثنغ تيشن طرحنا غا سبيطار باش هذا سنينين قادين يجنهرش النغني تيش الناس المخدرات قاناس قاش كذابو هاري وزمارا نسقارق مانا يثما سويثما مانا ذاين غنفس مانا ذاين غور نيشان خايث ماثنا ذميني توقيعا ذي يعرف النغ هاد نكارن صغوي هيا يثما سويثما ما يمي ايثماثنا تشر خان غنشين وغاسن حد النغني غاسن نشين ايثماثنا يجان ذاني تاتيت ذي الشتات ايثما سويثما يخصو تشبو فوس كويثماثنا فيسبوك تضامن فيسبوك وغنغميز غنكا يثما سويثما تضامن غا الشارع يثما سويثما ما يمينش النحر ايثماثنا نقن ايثماثنا نقن المختطفين نقنا ندار الشين كتار يثما سويثما نسمح ذي خدمتنا نسمح ذي ثرونا نسمح ذي ثمغارينا كار يثما سويثما انضمن اكيثماثنا بالاخصة ايثماثنا سويثماثنا الفاميليا نوتش مثلا مهل اهبط اذ كان قل اعتصامات ما سويثما نقارس نشين سانيتاتي زي الشتات ذي اوروبا نشين ايثماثوم يحاريين اللي غتجا الغيره خصمات ليشان اكان غاكيوم قسما بالله العلي العظيم القسم النيوشه ومثلا ناصير الزفافير ما نتراجع القضيه اقسم بالله العلي العظيم ايمان سمح ذا يوم يثما سويثما نشين رهم النوم رهم يثماثنا يتواجد نديار ريف رهم النغ نكسيث رمخزنا نشين لهم بالمرصاد يثما سويثما مريكار نخزا انقار نشين رمخزنا لهم بالمرصاد يخصن نحقق في مسراينا ذي الواقعة يثما سويثما نشين وزمارا نصبار خمانية كلشي ذي اوروبا يثما سويثما ما راه غنغ النفس ما غنغ الغيره خايف مثلا ما راه نقار بصح قالوا شال القسم يخصو وانت خوين شال القسمه انكا ذي اوروبا مره انا حنقل وقفات انا حنقل اعتصامات قسانا فينا ما حند رخبات جديد ما حند المرحله حساسه يخصو انت تجيبوا المرحله يا تاع صافي باللي انتويت مثلا باللي ومثلا زكريا انتحار وزمارين السعدة مسرا الشاي ثما سويثما نشتناشد تناشد الأحرار إني غتجا الغيرة بصح سور نسلم ذي إني تناشد أما إني قاد الأحرار ولكن إني تفكان ذي المصالح الشخصية ذي الكاريزمانسن إني نشوف نتناشد خشا وخايا مني أيا ثما سويثما قاغاسن اكني وهضار بالعالمين اتخزام رمونكارا يتوقع عندي ياث مثلا ذيعرف لنا لا يهديكم كاثن قفوس قفوس كاث خزات دياث مثلا غامين يتوقع وزمارا نصبار كتار خمانيا نشين
دولة يا حقاط الفاسدة يا ثما سويثما دولة يا حقاط دولة يا حقاط وزمار هذا سنسمح من توقع المنايا من تقمنايا قاث مثلا نشين كلشي نتبعث انت المجهوداتنا منايا خميت بنادم شال المبادرة ناخذ شال المجهودات الناس وخاص تحتاج بالشكر ما يمي ونيتاتيت ذي الواجب النا ايث مثلا غي جان ديال نشين تيطاوي نسن نشين ذي القوة نسن نشين ذي مجان نشن ايث ما سويثما نشع الصبغة الطاس ما يمي نهارا كاغ زري غطاس نايث مثلا كانت قنت تدوينات واها تدوينات ذي فيسبوك يا ما سويثما وقتين تبو الغرض وقتين تبو الغرض يا ما سويثما ان كارنك ضغوطات ان كنفغ الشارع هاد نسبيين الحقره اذا غي توقع عندك ياث مثلا تسويت مثلا غي تجان ديال الريف نهار ياث مثلا تنتحرن تمتان ذي ربحورات ياث ما سويثما من عنا الشين ما غنخشى نمور مالا ياث ما سويثما ما غنخشى نمور ما غنخشى الكرامه نغلا ما نشين غنسمح لي ياث مثلا كاث ياث ما سويثما إيش نتمسراش تايث ما سويثما نشين الحمد لله ذاني تاتيت نشين نمون قنغفوس كفوس ما نزيد قاغ نشين قنغفوس كفوس نشين معنا خميت توقيع شان الوقفه نخشى المسيره مش المسيره اللي غيوقع النهار 31 في باريس ايث ما سويثما تواريخ ايث مثلا مره تقل المبادرات مره كين الطوبيسات ذينا تواريخ نشدي حارين ايث ما سويثما ذينا تقل المبادرات يسمونا ايث مثلا يتقن دقان تمسراين يخصنا مره باريس ايث ما سويثما وبالاخص تام يخص وانتشيريشا باللي خرج الفرو ذواها نشيني خصنا نتشر مره خياويه انتشر باللي انيري فوس ذي الجنايه ثما سويثما الله يرحم لكم الوالدين نشير مخزنا وني تدي جند العدونا تناشد ايث مثلا مره ني تقن لايف نختم اسرائيل جم المصالح نومي غطات جم الاختلافات غطات ايث مثلا قتعيش نديشن دق المأساة لا يرسى لها ايث ما سويثما الله يرحمكم الوالدين فوس كفوس المسيرة نهار 31 مرة يايث مثلا كنت طوبيصات ذاني تاتيت إيد سبينن أيث مثلا تقل المبادرات مرة يتوقع مرة كنت خاص الريكلام باللي زي اسبانيا زي بلجيك زي غليمان ساني تاتيت زي هولندا زي اوروبا عرين مرة ماني ماثجا ذي تواري غنش بالليمونن تحت نايث ما سويثما ما يمي نشين تحواجه الاتحاد واني تاتيت نشين تحواجه الاتحاد واني تاتيت نش شخصي نايث ما سويثما تبع الاحداث كلشي من توقع سواء ذاني تاتيت ذي اوروبا سواء ذيارفنا ايث مثلا اتصل كيدين شخصيا تيشنا النصائح تندي ذي جعلنا ياث ما سويثما يتقسس اورينو ياث ما سويثما قسما بالله العلي العظيم خميت كي اتصل ايث مثلا غزيارف قنانخ قنشين كنيو ذي إجاد الامل لنا كنيو يزمان خن غي ندافع يخصنا نستغل الفرص ياث ما سويثما نشين نهارا من وثقي الدولة يا حقات من وثقي الحساب باللي نهارا نشين إيريفيين أن تواجد ذاني تاتيت غوروبا باللي زمان أندافع خايف مثلا ذي قوينات ذي عارفنا تسمى ياث ما سويثما ذواضيج الغلط يقا النظام المخزني ذواني تاتيت الغلط يقا باللي رامي كارح كاع رايث مثلا نشين زرار مونكا زكوام يدفغوا مثلا غناصير الزفزافي وجميع المختطفين السياسيين ما ياث ما سويثما مش تغير خارطة الاشكال النضاليه كلشي سلميا تفرن سجن الكميات تمقران يخص نشين انكسي لعين الاعتبار يخصن غار زي من تغتقنايث مثلا غي تجا نهارا ذي السجون الذل والعار يخص نكسي خمي تغي قار ناصر امغار ناصر الزفزافي حفظه الله و هادي ذرق ان شاء الله كلشي صراح المعتقلين من تغي قناصير ومثلين قبل لي الحراك الشعبي انت ذي جل المدرسه يخص الزي صنغار ياث ما سويثما يخص نهارا نشين ايث مثلا الاشكال النضاليه اللي تغتقن ذي يعرفنا يخص الزيس نرمد نشين اثن تقرا نشين ذاني تاتيت ذي هولندا ذي غليما ذي اسبانيا ذي فرنسا ذي بلجيك مرة ماني متجا ذي هولندا ذي اوروبا مرة ماني متجا ياث ما سويثما يخص نتعلم زي الاشكال النضاليه اياث ما سويثما
نشين وزمارا نسقارخ منايا يوثان غاور تناشدغ ايث مثنا الله يرحمكم الوالدين ما يمي ثاني تاتي لجن الفكره نش مركا تواريخ يجنو مثنا يتكثي زمار الناس يكايوش ديجن الفكره يناشد ايث ماثسن مره تسويث ماثسن يجن ذي اوروبا مره ماني ماث جا يوش ديجن النصيحه يجن الفكره خاص نخدم يخص وانت نقيد شاياويه يناش بعدا يجن بنادم يخص هذي يعاند ويتكبر حسد نشين مرات تواريج بنادم يكيج المبادره نشين يخصن يكيج المبادره كتا هذا ما يعنيش باللي خصنا ومثنا نغذوتش مثنا ثقاش المبادره تصبحان يخص وث نحسن شا ياست يخص نشين نعاند هذيك المبادره كتار نزقنا يثمثنا هذا ما يعنيش باللي قنشين يخص نحسن اياويه وغنغبر وقت ماريني يثمسو يثما وغنغبر وقت باش نشين انوش فوسك جايت مثلا باش هذا نقمح ايث مثلا غير جالس جون الذل والعار يخصن كار اد نسبيين حقيقه بالحقيقه باللي نشينا ايث مثلا باللي زمار اث نعاون باللي ايث مثلا اخا نغتشرن باللي نشين تيتاوي نسن باللي نشين ذي مزوغ نسن باللي نشين ذوار نسن ثاني تاتي يثما سو يثما يخص ذكورنا قبر يتغان اتي نصوف زقمو منا بنادم يخص هذه امن سمانايا سيورنا اذا مدقا نش ايثما سنة 31 نقصني تاتي الطوبيس وتجي غنشين وهسازي اوتريختي كين طوبيس ايثما سويثما ايثما تنغنغني كين الساني تاتي تعاود ديني او ومثنا جمال صا او ني جمال صا يتغماذو مثنا رنت يتقل مجهودات الناس واخا كلشي ماري يتقل مجهودات نسن قان غنغور كلشي نزاريث كلشي واخا غير نفار والو ايث مثلا كين نشين قساني تاتي زي هولندا نقطو بيسا زي اوتريخت او مثلا غير زي دينهاخ زي اوتريخت زي روتردام او مثلا مصطفى اورغي يقا زي بروكسل يقطو بيس ذني او مثلا انوار رنت يقطو بيس ذني ايث مثلا زي دوزلدورف كين توبيس هذيك فرانكفورت مره يثما سويثما نش وفرض والو خيج حاجه بنادم ولي تاتيت ذي النصيحه ولي تاتيت ذي الواجب النغايه ثما سويثما باش نح مارغا فرنسا ان شاء الله خمي غتوقع نهار 31 اتوقع ذيني المسيريه نشين ماشي غنشواها ثاني تاتيت ذي الفكره خاص نخدم مره تغسيور نتخسر بعضنا يثمثنا مره ماني ماذي اوروبا باللي توقع عند الاعتصامات غير البرلمانات الاوروبيين البرلمانات من فرنسا السفارات من فرنسا مره غا فرنسا يثما سويثما نشين خوقا نرها هاك المسيره 31 قنسو جاداس نتمنى باللي ايث مثلا مره اضحضان وني غتجاتي زمار بنادم لا يكلف الامر نفسا نشين من قاريه سويث مثلا يتجان ذاني تاتي اوروبا ايث مثلا عور نخانق تشر نخانق نشين قال كيران مار السانيتات زي اوروبا ذا غنسن باللي نشين قانغ متحدين باللي امنو سنغ ذي الجن باللي رهم النغ ذي الجن مار ذي اوروبا ماني مذجه نش نهار شخصيا ايث ما سويثما نشين ذي البشر شان مرات يمكن تقل اغلاط وزيس نسحي السيشا ما يثما سويثما نش شخصيا شان مرات تقل اغلاط ولكن تاني شان مرات سحسيغ زي الاغلاط اللي تقا غون كاع تراحا تفكا كيخفينا وحدي قاغس او ثمسراش تقي ذيس الغلط تراحا صحاحا الغلطينو مارا كيخشى الغلط اكو مثنا نغذو ودوتش مثنا ذاري فيه تراح تتاغس الاعتذار ما يمينش شي نهارا يريفيين حواجه يا ويث ما سويثما نهارا يخص نحاول خيخفنا يخص بنادم نهارا مارا تواريغ نش لصالح الريف تنازل خرحقينو قسما بالله العلي العظيم يثما سويثما حما تنازل خاص في صالح الريف النغ ما يمي نشي نهارا نحواج ايويه نحواج المبادرات مارن ايويه قرخو نشي الاريفيين مارن تواجد ذي هولندا نيغ ذي قليمان نيغ ذي مهم ذي اوروبا ثكمرا يثما سويثما اريفيين قاين مارا ماني ما نشين يخصني ذي الجن ذي النير بعض وخايا من نايث مسويثما
تغيمان دايث مثنا إني كان تناقضن أيث مثنا تمسراين ذوينات نقارسن أكني وهي هضار بالعالمين يثما ما يمين الشين يخص غانغ القضية نغذيشتن نتو راكنيو غاوم الغير ثماط ولكن تايني شهر مرات تفهم خل المواضيع نقارسن يثمثن غا إنا قارسن قم زعما عين الاعتبار يثمثن يتجن ذي الريف من داسني توقعن الجم واخا زير حق نوم لصالح الريف كتضمن كيثمثهم يتجن ذاني تاتيت ذي اوروبا مثلا المسيره النهار 31 ذي النية يثمثنا تعكسن فينا تعكسن المسيره يا ذي الكميه تم مزيان قاغسني الكميه تم مزيان واخا يمني تغيمم ذايث مثلا لو عسى التراجع شويه كيخفنوهم اتسنم باللي كنو ذي الغلط باللي اتكاب اتوشم فوس يثمثوهم يتقم المبادرات باش نجمع نشين المبادرات مره ينتج باش هذيري يجن البونيات ديشتن يزي غنعال البونيات المخزنه وانيتاتي تايثمسو يثما ادذور غير مخزن خميقا غدذور غير مخزنه يثمسو يثما المخزن ذواني تاتي تتجن ذي العدونا وتجي غير مخزن واها السلطات المخزن ذرق صار ينادي الاعداء النغايا يثمسو يثما تاني تاتيت يجن الرساله المخزنه واني تاتيت قاغس اقسم بالله العلي العظيم اقسم بالله العلي العظيم سالقسم النيوشه ومثل ناصر الزفزافي وكافه المختطفين يتجن ذي عكاشه وكافه دايث مثل غي تجن ذي عرف ذو النذ القسم يزيد جد غياث مسو يثما قبيل قمر يستمر الوضع واني تاتيت إذ يقار مخزنة واني تاتيت أذو قعنت شان ربومباث تم قرانين النظام عفان النظام ديكتاتوري ونقارس الدول الأوروبية ذاني تاتيت إغاد المصالح مرة أك المغرب سواء خاصة فرنسا تحمل مرة المسؤولية من توقعني ياثمثنا ظلين انتحارات اللي توقعن نقارس فرنسا اوروبا مرة قمر يوقع شان تمسراين وتوقع مذاني تاتيت اوروبا قاكنيو غيتوقعن مرة المسؤولية ثاني تاتيت نشايث ما سويثما قاذيني يجن الموقع الجورنال ذاني تاتيت ذي هولندا اتصلت كيدين شخصيا باش هاد السنن من يتوقع عندي يعرف لنا نسوجد اجن دي كومنتير ريف لايف ذا ان ار سي قد خدم خجن دوكومنتير من يوقع ذي يعرف لنا ميخوض فن ايث مثلا يتجا نهار ذي السجون ذي الورعات ذي الانتحار ني يوقع ومثلا ني يجي يفيخ في الناس ومثلا زكريا قنخدم خجن دوكومنتير تسمى نشين الاعلام اوروباويه يثمسو يثما يخصها غصناوض ونشين غنخفي زمار ايزي زمار نسيوض ثبرتنا غا الاعلام الاوروبا الصحافه الاوروبا غنخفي زمار ايزي زمار نسيوض تيمسرين يثمسو يثما نشين نهار الاعلام الاوروبي يخص اكن غدي يتصل اكياويه سواء ذي هولندا نغدي اوروبا مره ماني ما تكمل اي ثمسو يثما يخصنا غد قال الاعلامات ما يمي نشين نسن شخصيا السنه باللي ذاني تاتيت الجورنالات الصحافه غاسن غانا هذا نعاونن ولكن تايني يخص نشين هذا سنوش الانفورماسيون تمسراين يخصك نقيب غطابره اسن سيور خل مين توقع عندي يعرف نقدر منكر نذ كل شيء اذا غنفضح الدوله كتار مين توقع انا ما يثمسو يثما ذي يعرفنا ذي الانتحارات يتوقعن ذي يثمثن غيتمتن ذي كوينات ذي ربحورات نقاره سير مخزنه قسما بالله ثم قسما حماس تحمل المسؤوليه قال شايف ما سويثما خميقا رمخزنا واني تاتيت هذه تحمل المسؤوليه الناس نش سنغ من الصفوق زقمو منو ما يمي نشين مجموعه ايثمثنا ذي الكادحين واها المناضلين ذي قديما قبل يتغيب ذا الحراك تغاض المناضلين نهارا نكا نتمونا كياويا كنخدم مش غانك
نعرض الدولايه مش غانق ضغوطات يرمخزنا وانيتاتي تسمى النصيحه ينو نشوف رضخ حد بنادم يثمس ويثما باللي نشين مارض جروبا انك المبادرات تصبحانين رخو المعنى مراو ومثنا نغزوتش مثنا تقدش المبادره زقليمان نغزي فرنسا نغزي اسبانيا نغزي بلجيك هذيك كار اكيس نتحاور مره ما يمي مريق المبادره ني رنشين مرنت ورا ذيس المصلحه ذي النفع يعرفنا أكاد تنق مرة ذي أوروبا ديج ممشان ذي ساعة ديشتن كم تبتا ذي ساعة ديشتن ثكمال ذي ساعة ديشتن إيج المثل يا ثما سويثما نشي نتو غنبدا ذي جنب البودارات ذا باللي نتو غنتق الوقفات إيجو اثنين مزوار ذي شهر نتق إيج الوقفة زاتي رقونسو نقيت مارا مزوار نقيت مارا ويس مواثين ونزرا أي ثماثنا تحيي غيثماثنا راني ثني كسين المبادرات تقل لي اعتصامات غا القنصليات تتصنديني غا القنصليات كسين دق المبادرات يجن تحية تم قرنت يثما سويثما ما يمي المعنى مش شخصيا يثما سويثما خميت كاع سور خشان الفكرة سنغزسنا نفعاري في النغ تواري غيثماثنا كسين زيس عين الاعتبار الاحترام الطم قران ذني يتسبيانن ايثماثن غا سويثماثن غا باللي غاسن الغيرة نيشان خاري في النغ باللي وخصن شان حقرا ني توقع عن ذياري في النغ باللي نشي نهارا يخصن غار سياوية من مقاغ باش انغا سياوية مرين كان زرا ومثنغ يقديج المبادرة يوشان النصيحة لصالح عارف النغ اخاص نخدم راه نشين ذمنايا نتراجع زيايث مثلا غمارة ما يمي منايا وتجيبونو نشواها وحدي نيغ الفرد نيغ ثنين نيغ 100 نيغ 50 نيغ ذا نيغ منايا درهم الأحرار مرة يوشين القسم إني جان على العهد سائرون يا إثما سويثما ذني ومي تيشغلنش النصيحة ينو ذني تلاشادا والحمد لله نش ماني ذا يتسبين منايا يا إثما سويثما باللي نشين قتوارم نهار 31 إثما ثنغني كسين المبادرة ني كين ثمس رشتا باللي نش تواريغ مرة ذي أوروبا مرة ماني مثكمر باللي كسين المبادرة كين طوبيصات كين ثمسراين باش انحضر غا المسيره يا ثاني تاتي تايا ثما سويثما ثاني تاتيت منايا سبيانت باللي يثماثنا باللي نشين نقار سياويه نكسي النصائح يزي غنفع عرفنا باللي خدمت خاسن باللي نشين واخا نكيج المبادره يا يثماثنا كسين تث كين ثراني ثني ذمنايا نعزون انا وذن الشنايا ثما سويثما الثاني تاتيت القضيه يا ثما سويثما نشنهار على الصبغه الطاس يقصير حارة الطاس ورينو يتقصير ورينو يثما سويثما سامحنا يوا ومثنغ زكاريا ينطحر يثما سويثما نشين الجمانايا رمخزن هذا نغي تقمانايا يثما سويثما منايا ذا التسخانة اقسم بالله العلي العظيم ذا التسخانة ما نشين غنغشا نورني غلايا يثما سويثما انكار الخسار ومثنغا زعما شنو هذا نغي قشاو مثلا غواني تاتي تيجن ذي يوقعن من ذا يوقعن يروح ينتحر يثما سويثما نشيني خسانوش الامليه مثلا ذي يعرف نشيني خصوان وذاس نخشى هذا انتحر ونخشى هذا حاضر نغني خفنسن ذي ربحورة يثما سويثما نشين يخصوان انت الشال فرصايا نشين يخسد نسبيين يثمثنا باللي نشين ذاني تاتي ذي اوروبا باللي قان غاكيس يثمثنا يثما سويثما سامح ما يوها سامح ما يثما سويثما ما يمي يثمثنا مساكين نشين رجدودنا الوالدين كيد خاصة المأساة تم قرانين تغوا زمار ديال ذوار نسين وزمار شنو حزم انايا يثما سويثما الله يرحمكم الوالدين خصني كفوس كفوس نحاول انجلي اختلافات جانب انايا يثما سويثما انسمح ذي حقنا خرمون كارا يتوقع عندي كيف مثلا غيتجان ذي السجود ذي الولعات مرة نتقل الأغلاط أنا نش شخصيا يثما سويثما راه نش تقل الأغلاط ولك تايني غاو كار دكوارخ تندمي قاغاس قل الأغلاط ما يمي قاغاس واخا قل الغلط هذاك غاس صحة غا كيثماثنا أي ثماثنا باللي نشي نهارا نسمح ذي حقنا باش نشجع ايثماثنا سويثماثنا مرة قال غلط اكياويا انتار السماح ثياويا ما يمي ومثل زكريا نينا
خزاماني في وذايا يثما سويثما خزاماني ني وذايا يثما سويثما باللي يثمثنا فقد الامل طرح نقني خفنسن طاح نطحر انا يثما سويثما باللي الشيني خصني نسبد منايا باللي دنسبيني يثمثنا باللي الشين كان غاكيسن باللي الشين وسمار ذي نسمح باللي الشين نهارا نوشى القسم لا التراجع على القسم ني يثما سويثما غنشي نقارسن مخزنه وانيتاتيت اقسم بالله العلي العظيم سالقسم يوشينا يثمثن ذي الحسيمه ذي المختطفين ذي ناصر الزفزافين اني وشي القسم ذو هذا القسم اذا تشغر خويا يثمسو يثما قايا يثمثنا يتجان ذي السجون الذل والعار ما لا يوقع نشر المكروه ني وقع نشر المحاكمات وتجيبو التني قسما بالله حما وقع نشر المصائب ذاني تاتيت اوروبا واوروبا اتحمل المسؤوليه خمارة من توقع عندي يعرفنا ما راو كينا ذا نعاونن ما راو كينا غنقن هذو قعد شنت مسراين وثنتي توقع الدول الاوروبيه مره ماني ما جات نشقا غاسيز قمشانا واني تاتيت قامنا ياكل شي مسجله يثما سويثما نش مركا سير ختشان حاجه قايم وقيد خاز تقخت صورينو تقخت صورينو يا ثماثن غي جان ذي السجون ذي الولعار ذي ثماثن غي تنتحران ذي ثماثن غي تمتان ذي ربحورات نقاغس نشي يثما سويثما نشينا يثما ثوب نشينا يثما ثوب يكسين رهم مواني تاتيت يوشين القسم يوشينا يثماثن غي تواجد ذي السجون ذي الولعار نشين والله ماذا نسمح نشين والله ما نسمح ذي القضيه يا اللي تاتيت ولولا على حساب حياتنا هيا يثمو سويثما نشوار يتقا وجغان نشواها يقانا ورا اتصل يثمثنا اقاين داني تاتيت راني ثني السوارن مش السوار غنش تحمل اوروبا وبالاخص فرنسا ما لا يوقع شر المكروه ذاني تاتيت اوروبا تحمل فرنسا المسؤوليه والدوله المخزنيه وذرقصان نذكر الشيء يثما سويثما نشي نهارا وغنغمزي غنقول ميزي غنقول يا يثما سويثما اللهم انمث ديار يزن انستشهد ديار يزن الوطن باش نجر عز باش امر نشين اليثيين من نعنا باللي نشين ذين اذا من رجلنا الوالدين غير حان الوطن والدتي تا يثما سويثما نشين يخصد نسبيين تام سراشتا والحمد لله قذا الاحرار ذا الاحرار يكسن هما وليتاتي تسور ذي خصني يثما سويثما والحمد لله نشخ مزار غيث مثل غيكسن المبادرات مار ذي اوروبا تكمل يتقن المجهودات نسن يتقن ثار نسن يثما سويثما نشين كورشين توارث وبالاخص انا يثما سويثما ايثمثنا يتجن ذي الريف كورشي تبعن كورشي تو خزان ميني توقع ذاني تاتي اوروبا خزان ما ايثمثن يتواجد ذاني تاتيت اوروبا ما بدن كيسن نيشان مالا نشين قارسية يثمثنا يتجان ذي يعرف نشين بدا كيوم نشين نضحى رسل حياتنا نضحى سكور شي يثما سويثما نضحى رسل حياتنا غنضحى سكور شينا خاو مكنيو خلوطنا مش كين جدودنا مش كين الوالدينا المهم يثما سويثما سامح ما الطاسه يثما سويثما العصبيه تقا ما يمي واني تاتيت ذي جنحاج انساني باللي ومثلا ينغى يخفل نسيف ما سويثما باللي يروح يجي يخفل نسيف ما سويثما نصبار منايا وزمار خاص نصبار وش مثلا نوهل احباط قاغس كار اكيسن التضامن واخا سواء ذاني تاتيت ذي اوروبا وبالاخص سطان ذي كوينات ذي عريف هاد كان فاميليانسن هاد كان ايثماتسن هاد كان الاحتجاجات وغانغ زي غنقول يا ايثما سويثما رخو عامونس نغينانغ واش المذوانا نغي قمعنانغ وثينانغ نغينانغ سيفنان غير حبوسات زي غنقول كتار يا ايثما سويثما هاي خصنا نجر عزي الوطن باش هاد نسبيين نشين ريفيين من نعنا اي يثما سويثما لا دل نشين ريفيين يحواريين وزمار نسقار خمانايا يثما سويثما نشين مرة نتراجع مرة نسقار خمانايا تسمى نشين اتاف نغتصب التاريخنا
اتف نغتصب التاريخ نغايا يثما سويثما اتف مخضحان جدودنا عبد الكريم جدودنا الوالدين اتف كلشي نوثيث ذي زيرو يا يثما سويثما نشي نبقى نغداني تاتي اوروبا الحمد لله بنادم يخصها يستغل الفرص يا ثيناتين باللي نشي نبقى نغدا اوروبا باللي زمارن سوي خايف مثلا باللي زمان دراوي الحقيه يتماثل يتماثل يتجلدي عليهم وين يتجلدي السجون في الولعان وما في غناصير اقديني يكسي اتصل محايل اتصل تمارا نشين يخصن نسيوض المختطفين غايورني سبحانا غا المبادرة سبحانا نشين يخصد نسبيين باللي نشين ايثماثنا وهذا سنتشاف بالاخص تاني اللي جلدي السجون في الولعان باللي نشين باللي يخصها باللي سداه الجن باللي ايثماثنا يوثفن ذاني تاتيت ذي الحبوسات باللي نشينا كان غاكيسن باللي نشين رهم منسن درهم منا باللي نشين يخصو هذا سنتيش بوفوس اي ثما سويثما والحمد لله باللي نشين ريفيين حاريا من تعيش غنشل ذي مسرين ذاني تاتيت اوروبا اقسم بالله العلي العظيم تواريخ حاريين مره ذي اوروبا والله موشين فوس ذكايت ماثسن ومو غنسيغي المبادرات خمسرين وبالاخص قذا جنود الخفاء قذا جنود الخفاء إريفيين قاين ديال البرلمان قاين ذي العمدات قاين مره غاسني موشان خدمن خذايم اواني الستار يزي غنعاونا يتماثنا نقارسي المخزنه يا عفانه اواني تاتيت باللي قاكوالتي تشن بومبات اقسم بالله العلي العظيم يماث نتوقع المهم يا ثما سويثما عصب غطاس اورينو قثاكو ماثنا زكريا وذوش مثنغ نوهال ثني اخسان خزار الحلي منايا باللي نشين كنغفوس كفوس وجمار انت تراجع القضيه يا ثاني تتيث ما سويثما رخونش النصيحه يا دوشي غيث ما سويثما ما راه زاسن كاعين الاعتبار دو حساب نشين ذي مذرار باللي نشين وغانغ بولغير خماط نشتاور تجل الاكميه يجل الاقليه طمزات يا ما سويثما لعل وعسى لعل وعسى اسنتا والتبراتا مين يتوقعن عاود تبراتا يتسكوا غيايث ما سويثما ماشي بو التبراتينو باللي مين يتوقعن كيث مثلا الانتحارات باللي وش مثلا نهار يوظنانا غاث مغارين غيايث ما سويثما نشن قارثي مغارين خط احمر باللي نشن ثي مغاريننا خط احمر غيايث ما سويثما باللي الحمد لله جنود الخفاء تخدم دشان خذايم ونقارس الدوله يا ثم خزانش نقارس القصايا وليتاتي نشين كلشي سنيت الالاعبه خو نشين مره سنيت باللي نشين نقارس كما راه وقع نشين تمسراين اتحمل مكنيو المسؤوليه وبالاخص النظام المخزني فرنسا مارا حكما خايف مثلا شان الحكم وتجيبو ذوني غير عادل غير مشروع هذوق عند داني تاتيت شان دقن بومبات ذي اوروبا واوروبا اخذ تحمل المسؤوليه يا ثما سويثما ونشين كان غداني تاتيت جنود الخفاء اي مثل غيكسين رهما واني تاتيت سور ذي خسان قاين مستعدين يكون الشيء اقسم بالله العلي العظيم الا الموت ولا المذله الموت ولا المذله غداني تاتيت مثل غير حاريا رمينا الموت ولا المذله كانت سور نسن اقاين داني تاتيت الموت ولا المذله اقاين دا مستعدين تشهدن خلواطنا خميني توقع عند كيث مثنا نشي نبقى نتراجع قذا يث مثنا تقل المبادرات تقنتي زمان نشي نبقى الحمد لله يث مثنا خدمن وذكوروبا مره ماني مثك مرت خدم والمخزنه واني تاتيت اللاعين ماني كوار خص مسراينا ثينا يكوا المستوقع الدماء قيناتو مثلا غناصير وتجنبوا البلاد واني تاتيت هذا يعوض غا المستوقع الدماء رخور مخزنه واني تاتيت نيثني قس كوار غمنايا رخو الوزاره اياث مسويثما الحكامه مره ذوينه تقمان اياث مسويثما تقمان مش كاو قماري تقن نيثني غاسن دوبل ناسيوناليتاي ماري يوقعشا هذيك سين الباليزات نسن اضاور نيثني تاروانسن قمام مصر كوارن ثروات البلاد يخص تقسمن خ البلاد كسنت تراحن سرا كوارن تغابانا تمسراي نيثني تقمانا يثما سويثما خزان نشي بالاخص يريفين يتواجد ذي الشتات خزان ما نترجع غا الوراء
ما نشن قارس لا تراجع على الوراء نثني الوزاره هذ الحكامات القصاره ونيتاتيت تيران قمانه يثما سويتنا قارس ارواح نجرب القمع تجرب القمع يثما سويتنا واخا خصان ذي القمعه ونيتاتيت خصان المعركه هذا اورن هذاك سين البالي زين خدمني المصالح نسن سراكوار ثروات الدولة سراكوار نثغى بنما سراكوار نثغى الدول الأوروبية نقارس الدول الأوروبية قنشين ذاري فيني تواجد ذي الشتات نهارا نغرى ذاني تاتيت نخرق ذاني تاتيت ايث مثلا قيد البرلمانات ايث مثلا قيد العمدات نشين كلشي نسنيت نقارس أوروبية ثاني تاتيت باللي قد تحملم المسؤوليه تم قرات مين توقع عند يعرف النغ ذاني تاتيت تحملم المسؤوليه تم قرات من قال مسؤوليه تم قرات من شين كايري فين تواجد ذي الشتات ما سويثما نتخدس ذاني الضرائب نتساهم ذي الاقتصاد الدول الاوروبيه ماني ما نشين قارسي الدوليه الاوروبيه ما سويثما نقارسن باللي نشين كايري فين يتواجد ذاني تاتيت ذي الشتات يتساهم ذي الاقتصاد الدول الاوروبيه يخسات كان ما نتعاونم قبر ما فات الاوان قخم غير فات الاوان هذيك كار هذي يوقع شن تمسرين يا ما سوي ثما نشخصوا في فيني 4 تمسراين خصو خاص انت تسوار خشايدين انت ذي اللايف باش واخا نتسرو سند الحجاج باش وقال قكنيو ثي تمسراين اللي تمسراين لحد الان رخو عاد غير وقتها قنغسلميين ثم سلميين نشين نشرعاه ذي مثلا ناصر باللي نشين قنخوار الناس مين قانتا باللي نشن على العهد سائرون غا اللحظه يا ثاني تاتيت باللي نشن قنخ سلميين ثم سلميين يا ثما سويثما ولكن تايني نشن من توارا مش توارا ثيم سراين يتوقع الانتحارات ذيك مثلا غيت متان ذي ربحورات باللي نشين نقارس الدولة ديكتاتورية النظام المخزني الشفاء الدولة الأوروبية وبالأخص فرنسا قسم بالله العلي العظيم حماس تحمل من المسؤولية تم قرات ما لا يوقعش الكارثة ذاني تاتيت مرة ذي أوروبا مش ما يبقى غير ورنا يثما باش وني تاتيت الدليل باللي نشان نصائح الدولة المخزنية الدول الأوروبية باللي نخونش من قاق وشيغ النصائح باللي نشا الدليل باللي قنعرماسن الدول الأوروبية قرخو ملي توقع عند جايث مثلا غادي جنمون كذا مقران كعاون مانا كاقم ضغوطات باش تصوفنا مثلا غادي السجون والعار نعرماسن قمارا من بعد ما راه يوقع شان الحكم وتجيبوا ذونا دول اوروبيه ما راه وقع عند ذاني تاتي تشان تمسراين وتجيبوا التني دول اوروبيه تحملت المسؤوليه خواورنا ادقا ما من شايف ما سويثما ما راك كاغسير غتشان حاجز قايم مقتنع قاس كيغاس الخدمات قاو تجيبوا اخسا ادنكار ادنسور وها صبرن عقر اقسم بالله العلي العظيم ثبرة قاتيث مثلا ذي عرف ذي المختطفين غير جن ذي السجن ذي الورعار ذي الوالدين المختطفين تمغارين المختطفين تروى المختطفين غايث ما سويثما نقارس اقسم بالله العلي العظيم لا تراجع على القضيه باللي نشنوز ماذا نسمح نشينا ياث ما سويثما الكروبا تكمر صفاحه يجي نتمسلاش تطاس باللي ياث مثلا تاخذ من صدو الطبره سواء جنود الخفاء سواء ذي تقن المبادرات كان سوار نتخاسن باللي الحمد لله نشين قانمون باللي الافكار نقاموننت باللي نشين وانتش بوفوس كيث مثلا غير جان ذي السجون ذي الورعار ورا ذي ثماثنا يخص نشين يثما سويثما ذالي تاتيت كوروبا يخص نعاون ايثماثنا هاد نسبيين ياثماثن غير جان دي يعرف باللي نشنقن بالداكيسن باش وطاحن هذا نغني خفنسن باش هذا حظ نطاحن باش هذا حظ نغني خفنسن ندير بحوره منايا نشين يتجن مسؤولين خاسن ايريفين يتجن ذي الشتات ياثما سويثما نشين يخصد نبرهن منايا يخصد نبرهن منايا ياثماثنا يتجن دي يعرف باللي نشين اقنا اكيسنا ياثما سويثما تاني تاتي النصيحه ياثما سويثما باش نختم اللايفه نش شخصيا هرشاغ نهارا ما يمي هرشاغ رمي ومثنغ رمي ومثنغ
ومثنغ زكريا يثما سويثما ينتحر زي اعلى جبال الريف ينتحر وتشمثنغ نوهال احبط توطف لحد الان عاد وث ظهر تنشد غيا يثمثنغ الفكره باللي نشي ان شاء الله ذي ثومات حميد بوصدرا كيخدم خجنا الرخصه اتي ديكسي باش انا حنبد دوك ستاسيون ماني تحن المسافرين باش راح نغا اوروبا تكمل تمني نهار رابع باللي ايثماثنا ني غير خميس ايثماثنا ذي اوروبا مره ماني ما تكمل ادكسيني جنا الرخصه باش حذقن الوقفه ذا تضامنا رامين طحاو مثنغ وباللي باش نسن باللي وتشماثنغ نوهال ماري تجا والله العظيم ما يثما سويثما قنشي المرن كاد قنها جيج النهار ذي وقت ذي الجن نكار نكاج التضامن اكيث مثنغ باللي غاس اجن انفلود ضم قران غاس اجن الضغط ضم قران ثاني تاتيت اخس نشتنشد احارين ايثما سويثما انكار انضامن اكيث مثنغ ما يمي تدوينات دي فيسبوك دوش غير المساله فيسبوك ذا سبحان باش ادنا الرخبار من توقع الجروبات من الشين نهار غانغ الصفحات غانغوينات الجروبات مره اللي تجاني صالح عارف نشين تطاوين ذا الخبورات نايث مثنغ يجان ذي عارف نشين منايا تصبحان بالليل معنا ريمو ومثنغ زكريا ينطاحا يوقع يجن المنشور ضام قران خمانايا ثاني تاتي تصبحان ولكن التضامن الفيسبوك يثما سويثما وهذه اللي بوش نضغط تيم قرانين نخون شي نسرى منايا نسرى باللي ومثنغ ينطاحا باللي وش مثنغ نوهال اقد توطف توختط فرنت في الحقيقه باللي نشين نهارا يخسا انفغ غشارع ذواني تاتيت ومقان التضامن يثما سويثما المهم يثما سويثما مش نهار وجههم مليح الخونش السوار غداك يوم ورينو يمزق رعقرينو يمزق نيغس رحريقه غاري ذكور خص غاثيد فاق غاكيوم خص غاثيد فاق غاك الاحرار باش نكار انخزار مش غنخدم ثمس راشتا مش انا في الحلنا ما يمي نشين ولي تاتي تذره منا مانا رهما نرهما نغواني تاتي الاحرار ما راهو كاوس نخدم وتجوس غيخدم النغلي ثما سويثما من دوم غاني غايثما سويثما تحيه نضاليه عاليه نشتمني ايثماثنا اذكن اجن الوقفه ماره ذي اوروبا تكمر نشينا تنك ان شاء الله ثيوش شاني قفاوي الشا اتنكذاني تاتيت خدمت ايثماثنا خدمت خجن الرخصه باش انا حنبد المحطه ماني المسافرين ديس الجورنال انسيو تبراتنا باش نسبيني مثلا يجن ذي الريف قبل لي ملي توقع عندي كلشي نعاق الزيت كلشي نتوارث منايا باش نسيو التبراتيات مثلا ذي الريف بلي كلشي نتوارث يخصن كار الشارع واخا يثما سويثما تنشد مره يثمثنا سواء اني يتفنشر مره في المواضيع ذي الاحرار ني غدوينات مقارس الهمان نغواني تاتيت ذي الجن كان نكثج الوقفه ذي الخميس ني غدي الجمعه نش الوقفه يثما سويثما وجيت راه غي غازد نشتاني تاتيت ذي النصيحه وها تحيه نضاليه عاليه عاش الريف ولا عاش من خانها يثما سويثما تمني غتفك مزيان النصيحه يا باللي نشينا منو سنا ذي الجن عاش الريف ولا عاش من خانه.